السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ياك كلشي بخير، صحيحتكم لاباس، مماتي الغاليات، الولاد حتى هما الا كانوا كيتفرجوا فيا ياك لاباس، كلشي بخير. وما ننساوش حتى الجالية المغربية اللي كاينه على في الخارج، حتى هما الا كانوا كيتفرجوا فيا كنسلم عليكم بزاف وكنشكركم على المتابعة ديالكم، ولا يخطيكم عليا داخل المغرب ولا خارج المغرب. ديما كنساكم، سمحوا لي. اليوم البنات بغيت نشارك معكم الغديوه ديالي اللي درت اليوم، عرفتوا جات زوينة وجات بنينه. نبداو على بركة الله. عندي تما البنات واحد جنيوحات ديال الدجاج، عندي البصله، القزبر ومعدنوس، عندي الحامض، عندي هذا الحامض مصير، وعندي الزيتون والعطريه. انا غتشوفوا معايا كلشي ان شاء الله، غير خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر وان شاء الله غتجيكم حتى نتوما زوينة. عندي هنايا البنات كيف ما قلت لكم عندي جوج بصلات متوسطين، غادي نحك عليهم واحد جوج دروس ديال الثومه حتى هما متوسطين، الا كان عندكم الثومه صغيرة ديروا 3، كانوا الثومه متوسطه ديروا غير جوج. صافي البنات غادي نحك هذيك الثومه البنات في حكاكه رقيقه. صافي غادي نحكها وغادي ندير تما القزبر ومعدنوس، وغادي ندير الزيتون، وغادي ندير الحامض والعطريه اللي غادي ندير فيها الخرقوم البلدي، غادي ندير سكينجبير، غادي ندير البزار والزيت. صافي هذا الملحة ما غاديش نديرها لحقاش عندي الزيتون مالح وحتى الحامض. كيجي البنات القياس ديال الملح هو هذاك، ما كيجيش مالح، كيجي الحد في القد، كيجيش هذيك مالح زعما، لا كيجي الحد في القد. بالنسبة للبنات الزيتون بغيتو تسلقوه عاد ديروه. انا هذه هي طريقه البنات فاش كندير الجناوح كنديرهم بهذه الطريقة هذه، وعندي حتى واحد الطريقة واحدة اخرى كنديرهم بها حتى هي كتجي زوينة. ان شاء الله غادي نديرو معكم مرة اخرى. بالنسبة اللي غادي يقولوا لي الجناوح منين غنشريو، كاينين في كتبيه وداكشي، ولا ملي كتجيبي الدجاج هذوك الجناوح ديالو كتجمعيهم وكتستعمليهم فحال هكا، كتبدلي شوية. عرفتي هاد الغدا هذا كيجي زوين، وهاد الجنيوحات هادو كيجيو بنان وكيجيو زوينين. ما كتشوفوا انا دابا درت الزيت، غادي ندير الخرق، غادي ندير بعدا الجنيوحات، عاد غادي ندير العطريه. وبالنسبة للبنات الجنيوحات ديروا اللي متوفر عندكم، بغيتو ديروا الجناوح ديروهم، بغيتو ديروا الفخيضات ديروهم، حتى هما راه كيجيو بنفس الطريقة، غير تبعوا الطريقة اللي وريتكم من الاول حتى الاخر وغادي تجيكم زوينة. ماشي ضروري الجناوح، الا بغيتي ديروا الفخيضات ديروهم. صافي هنا البنات غادي ندير سكينجبير، غادي ندير تقريبا واحد المعلقة صغيرة. انا هاد البنات انا المعلقة دايرة صغيرة، هنا غادي ندير راس معلقه ديال البزار، حيت مازال غادي ندير الهريسه. انا كندير الهريسه البنات في الدجاج. البنات هاد الطريقة هادي كيجي فحال الدغميره، كتجي فحال الدجاج بالدغميره، تقريبا نفس الطريقة، كيجي بنين وكيجي زوين. صافي البنات دابا غادي نردو فوق البوطه كيف ما وريتكم. انا دابا زدت الهريسه، ماشي بزاف كاع، شي حتى ما كيجيش حار، حيت في التحمير في داك يا ربي فهذا فمشات ليا يا ربي السنة، ما عرفتش فاش كنبغي نتفكر الحاجة والله ما كتفكر ليا. البزار يا ربي راه ما درتش بزاف. هنا البنات غادي نرافقوا مع غادي ندير بطاطا تسلق، بطاطا متوسطه الحجم، اللي بغيتو ديروا كبيرة اللي كانت عندكم، انا كانت غير هذيك الصغيرة راه درتها. صافي هنايا البنات درت الدجاج، درتو يتقلى. صافي غادي نقاص عليه العافية مهيله البنات حتى يتقلى مزيان. انا ضروري البنات الدجاج كنقليه ونعاود كنقليه ونعاود حتى كيدخلوا الطياب. خلاص البنات هاد الجنيوحات هادو عرفتي راه بالزربه كيوجدوا. هنا البنات غادي ندير واحد كاس ديال الماء، كاس اللي كنشربوا به الماء. غادي نديرو عامر صافي، ما غاديش نعاود نزيد الماء مازال صافي، حيت الجنيوحات راه بالزربه كيطيبوا صافي. هنايا غادي ندير واحد تقريبا واحد الربعه ديال الخيزوات متوسطين، قشرتهم غسلتهم قشرتهم، غادي نقطعهم على البنات على هاد الطريقة هادي. حيدت ليهم القلب ديالهم وغادي نقطعهم على هاد الطريقة مرقيقه ما غليظة. بغيتو تقطعوه على شكل طول ديروه، انا بغيت دابا نبدل وغادي ندير ليها الطريقة هادي، وغادي ندير ليه الماء وغادي نديرو يتسلق، ندير ليه شوية ديال الملح، قبيصه ديال الملح باش يجينا بنين صافي. غادي ندير ليه قبيصه ديال الملح وغادي نديرو يتسلق. وما فاش غادي البنات غادي يتسلق غادي نشرملو. عرفتوا البنات كيجي زوين كيجي بنين الصراحة. انا كنبغي فحال هكا مرة نوع، ما نتوما عارفين دابا مع ان شاء الله غادي يدخل الصيف وداك الشيء، ما صافي ما كيبقاش يتكال الطاجين، ما كتبقاش تكال المرقه، كنبغيو نبدلو فحال هكا كل مرة ديري حاجة. وان شاء الله البنات انا كنشارك معكم الغديوه ديالنا كيف ما هي البسيطة. غير هو البنات ما تبخلوش عليا بالمشاهدة ديالكم، ب les likes ديالكم، ولا يخطيكم عليا، والله يسهل عليكم مصعب في الدنيا وفي الاخرة، سهل عليكم وعلى وليداتكم ان شاء الله يا ربي. صافي البنات كما وريتكم غادي ندير هنا قبيصه ديال الملح، ماشي كاع بزاف حيت مازال غنعاود ندير الملح صافي. هنا كيف ما وريتكم هذوك الجنيوحات صافي تقريبا راه طابو، صافي تقريبا راه طابو. هذاك الماء اللي درت راه ما زدت عليه والو صافي. هنايا غادي ندير ندير شليضه، غادي ندير غير الخيار، غادي ندير ليه السكر صافي، غير هو اللي غادي نرافق به كيجي زوين صافي. قلت كاينه مطيشه وقلت هذا، قلت نبدل شوية ندير هاد الطريقة هذه راه كتجي زوينة. انا دخل عندي الصيف صافي، غير اليوم شفت الحرارة قلت والو صافي غادي تشهيت الصراحة هاد الغدا هاد الطريقة هذه تشهيتها وقلت نديرها ونشاركها معكم باش نتوما تاخذوا فكرة وتبدلوا شوية من المرقه ومن الطاجين ومن فهمتي. حيت الا شفتوا في داكشي اللي درت انا راه متواجد في كل بيت، يعني خيزو كاين كلشي كاين. هنا البنات كنوريكم هنا درت واحد السكرة صغيرة البنات، هاد السكرة هذه اللي كنديرو في القهوة هي اللي درت. بالنسبة لما كانش عندكم ديروا معلقه ديال اللي كناكل اللي كنحركوا بها اللي كناكلوا بها يا ربي دانون، هذيك ديروها. عرفتي هذاك هو السر البنات ديالي انا فاش كنصايب الدجاج ولا هذا، هاد الطريقة هذه عرفتي كتجي بنينه، كتجي بنينه عرفتي كتجي واحد الدغميره يا سلام، كتجي مختلفة وبنينه صافي. هنا كيف ما كتشوفوا خيزو راه كيف ما تسلق، غسلته بالماء بارد تبرد مزيان صافي، ودرت ليه شوية القزبر ومعدنوس وشوية الملح وشوية البزار والثومه صافي. هنايا بعد ما بطاطا تسلقات عرفتي باش ما تعجنش ليكم وهذا، فاش تسلق غسلوها ملي تسلق ديروها في الثلاجة تتبرد مزيان، كتبرد صافي. عاد خرجوها وقطعوها. هنا درت البنات غير القزبر، درت شوية الملح شوية البزار شوية ديال الكمون، بصله مقطعه مشلضه صغيرة يعني قطع صغيرة صافي. ودرت هنايا الزيت، كان عندكم زيت العود ديروه، كان الزيت العادية ديروه فحال صافي. البنات هنا الشكل النهائي ديال الغديوه ديالنا البسيطة كيف ما كتشوفوا كلشي كاين كيف ما قلت لكم، خيزو كاين، بطاطا كاينه. الا ما كانش عندكم الجنيوحات ولا ما كانش عندكم الفخيضه تقدروا ديروا الدجاج اللي عندكم، راه كلشي كاين، غير باش تبدلوا وتنوعوا شوية. ولهلا يخطيكم عليا، وشكرا لكم على المشاهدة.